السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم غادي نديرو خبزة محشية بالجبن والبطاطس والصوصيص. ها هي كيفاش كتجي، هذا هو الشكل ديالها، كتجي بنينة. درتها بالجبن وببطاطا بيوري والصوصيص. ها هو كتجي رطبة وبنينة ومذاق يا سلام. غنحتاجو جوج د البطاطات نقطعوهم مربعات صغار باش تسلق وتولي هشيشه ودغيا تهرس. والصوصيص كنقطعوه حتى هو مرصوات صغيورين كنقليوه يتشحر مزيان. البطاطا هي كتسلق وهكا خصو يكون الصوصيص مشحر مزيان. واحد شويه درتو للتزيين هو هذا. من بعد كنجيبو البطاطا ملي تسلقات ومن بعد ما صفيناها غادي نمعسوها. من الافضل تمعس وهي سخونه، كتجي ساهل في المعيس ديالها كيف ما كنديرو اون بيوري تو سامبلومون. ها هي دغيا كتمعس بسهوله، غير بفرشات ماشي معاسه او شي حاجه. وكنزيدو ليها شويه ديال الزبده، جوج فرماجات، شويه ديال الملح والابزار و جوز الطيب الكوزه. هي هذيك كنبداو بالزبده هي الاولى. دير واحد جوج مرصوات، جهد معلقه كبيره ونص تقريبا ديال الزبده. هاد الفرماجات وهي البطاطا بصراحه ملي كتكون سخونه اي حاجه كديرها في هذيك الساعه كتذوب. كانت الزبده او الفرماج ودغيا كتمزج المقادير مع بعضياتها. هنا كنضيفو الملح والكوزه والابزار وما تضحكوش عليا. هادشي الا شفتوا الفيديو ديالي شفتي كيفاش كتمعس بسهوله فرماج. وهذا دغيا كيدوب ملي كتكون بطاطا سخونه سخون. اهم حاجه بالنسبه لهاد الخبزه هو تبداي بالحشوه هي الاولى لانه خصها تكون بارده. الا درتيها الا بديتي بعجينه غادي تجيك الحشوه سخونه والعجينه غادي ترخف لك بزاف، ما غتصدقش مزيان. هنا ها هي البطاطس ديالنا كتولي ناعمه. والله بقيت كنلعب شويه اما ما خدتش من الوقت بزاف. من بعد بالنسبه للعجين غنحتاجو جوج كيسان ونص ديال الطحين، نص كاس د الماء دافي، ونص كاس لا ربع حتى لا ربع ديال الحليب دافئ، معلقه كبيره الخماره، معلقه صغيره د السكر سنيده او معلقه ونص سنيده، ومعلقه صغيره ديال الملح او نصف ملعقه على حسب ذوق الملح كيبقى. انا نسيته حطيته من الاول باش ما ننساهش وفي التالي نسيته. وهنايا كنبداو بالخميره هي الاولى كنخلطوها، نخليوها تفاعل شويه. الحليب كندفيه هو دافئ. كنبداو على بركه الله بالسوائل هما اللونين. الحليب دافي، الخماره او الخميره جوج كيسان في ضربه واحده كنكبوهم،
وكنخلطو الكل مع بعضو. هي كتجي جارية. هنا نورمالمون كان خصني نزيد غير نص كاس د الطحين، وانا ما كنتش باغا ندير كتر من خبزه وحده. الا كنتو باغيين ديرو كتر تقدروا تزيدوا ديك الساعات، اما هي خبزه وحده كتحتاج 2 كيسان ونص ديال الطحين فقط لا غير. كنخليوها تخمر واحد ثلث ساعه حتى نص ساعه. انا هنا خليتها تقريبا ربع ساعه لانه كاين الصهد كاين الحراره والمطبخ كان سخون. فدغيا طلعت. غادي نقلبها في هذيك الطاوه باش غادي نقرصوها. كنديروا شويه ديال الطحين وبسم الله غادي نبداو كنقرصوها بالدقيق. باش من بعد غادي نديرو فيها الحشوه. كنحاولوا ما نكثروش الطحين بزاف، غير الجهد اللي باش نقرصوها وما تلصق ليناش في الطاوه او في القصريه او فاش سطح العمل اللي غادي تقرصها عليه. كنسرحوها مزيان. تقدر تستعمل مدلك الا بغيتي، انا فضلت يدي لانه كتجي هشيشه ومع كتلصق شويه. كندير شويه طحين مره باش تعطيني الطوع اني نخدمها على خاطري. هنا سرحتها مزيان وغنجيب البطاطس لا بيوري، قطعتها طريفات وسرحتها بشويه وغنزيد عليها الجبن. غنسرحو حتى هو وصوصيص اللي قلينا صافي. وكنجمعوها كنقادوها كنقادو لها الشكل ديالها وكنجيبو الاناء اللي غنديروها فيه صافي وكنبداو كنقرصو فيها. الا تقطعت من الوسط او شي حاجه ماشي مشكل لانه غيدخل معها الطياب وكلشي اصلا اللي فيها طايب. بحال غنطيبو غير الخبز. كنديرو هاد الزويقات بحال هكا بصبعنا كنقسمو عاوتاني من النص بحال هكا باش كتجي فيها ديك الشكل زوين. كنغطيوها وكنرجعوها عاوتاني ترتاح واحد 10 دقائق بحال هكاك على بال ما يسخن الفران. هنا غنديرو شويه الزيت معلقه تقريبا ومعلقه د العسل او السكر سنيده ومعلقه الحليب. هادي الا ما بغيتيش ديري البيض، سينو تقدر دير بيضه مع شويه ديال الخل او الحليب باش كتحيد داك الصفاره ديالها. انا كنفضل هذا الحليب والعسل ومن بعد كنزيدو التزيين اللي بغينا، زنجلان، حبه السوداء، زرعه الكتان. صافي هنايا كندهنها بديك الخليط الحليب والعسل والزيت وكنرشها بزرعه الكتان والزنجلان. انا كيعجبني الزنجلان فاذا كنكثرو ماشي مشكل كيعطي داك الشكل زوين. وزرعه الكتان بيان سور غنية عن التعريف من الرائعين الفوائد ديالها. صافي كنطيبوها ربع ساعة من التحت ومن الفوق بحال الخبز.